السلام عليكم الشباب، كي دايرين؟ لقيتو ماشي برد مزيان؟ الحمد لله. ان شاء الله اليوم غادي نشوفو الموديل 3 غام دي برودوي فيري، الانواع ديال الزجاج. ممكن مثلا نقسمو الزجاج لثلاثة ديال الانواع. كاين سيدي ترانسفورماسيون دو فير بلاط، هنا التحول ديال الزجاج المسطح. هاد ترانسفورماسيون دو فير بلاط هو الزجاج ترومبي ولا الزجاج فويتي. غنشرحو هاد الانواع ديال الزجاج من بعد. هاد ترانسفورماسيون دو فير بلاط، الامثله ديال هاد الزجاج هو ترومبي و فويتي. وكاينه تريتمون دو سيرفاس، يعني المعالجه على الوجه ديال الزجاج. مثلا الامثله هي الصابلاج، من تنديرو الصابلاج على الزجاجه ولا تنكرافيو فوق منها. كاين واحد الماده تنكرافيو بها. كاين ميروار المرايا، هادي تتسمى تريتمون دو سيرفاس، واحد التحول في الواجهه ديال الزجاجه. كاين الثالثه هي ميز اون فورم. لا ميز اون فورم هي التحول في الشكل، مثلا فير بومبي، مثلا فير سوفلي على بوش، راه هضرنا عليه فير سوفلي على بوش. ان شاء الله هذا نشرحو هادشي دابا اللي شفنا قبل باش تفهموا لي غام ديال لي برودوي فيري. عندنا سيدي فير موناليتيك. هاد الفير موناليتيك هو الزجاج العادي، داك الزجاج العادي البيض اللي تنسميوه كلير، مثلا 6 كلير ولا هكذا، لا الكات كلير ولا، هو هذا فير موناليتيك، الزجاج العادي، سي لا فير سامبل. كاين فير ترومبي ولا نهضروا عليه اليوم نشرحوه. هاد الفير ترومبي ان فير سامبل سوبي ان تريتمون تيرميك. راه كاين شويه هنا خص الاي وهنا خص الار، يعني واخا الكلمات شي خطرات تيتكتبوا غالطين، المهم راه نتوما فهموها من عندكم. فير ترومبي ان فير سامبل سوبي ان تريتمون تيرميك، تحول حراري، معالجة الحرارية. هاد الفير ترومبي هو داك الزجاج طايب اللي تنسميوه الزجاج طايب. الفير ترومبي هو الزجاج طايب اللي تيتعرض لواحد درجة الحرارة، هي دابا نشوفوها ديال 700 درجة سيلسيوس. كاين فير فويتي. هاد الفير فويتي ان فير كي كومبوز دو بلاك دو فير، دو بلاك دو فير ou au plat collé entre eux par un film PVP. Un verre qui compose de deux plaques de verre au plus. زعما هاد الفير فويتي هو واحد الزجاجات، يقدروا يكونوا جوج، يقدروا يكونوا كتر، لاصقين مع بعضياتهم بواحد الفيلم تيتسمى PVP. فهمتوا؟ فير فويتي هما واحد الأوريقة ديال الزجاج لاصقة مع اختها، يقدر يكونوا جوج ملاصقين، 3 ملاصقين، المهم شحال ما كان. وهاديك مثلا داك الفيلم اللي يتلصقوا به هما PVP. وعندنا الدوبل فيتراج، اغلبيه ديالكم تسمع الدوبل فيتراج. ان فير سو كومبوز دو دو plaques de verre séparées entre eux par une lame d'air. هاد الدوبل فيتراج واحد جوج زجاجات بيناتهم الخوا.
تيحيدو منهم، هما ملي تيصنعوه تيشدو جوج دجاجات تيجمعوهم بواحد بحال الكولا كحلها ولا معرفتش داك العجب، واحد تيديرو لداخل واحد الحديدات بحال ديال لينوكس وكيجبدو الريح من الداخل، تتبقى ديك البلاصه خاويه باش ما ديرناش ما توسخناش الدجاجه من الداخل، باش ملي نشوفو تنشوفو الوضوح. هذا هو دو فيتراج. سور فيتراج هو سي لا ميزون بلاس دان سكوند فيتراج سور فيتراج اكزيستون. سور فيتراج مثلا عندنا الشرج راكب ناضي ياك فيه الجاج فيه كلشي، كنجيبو جاج اخرى تلصقوه على داك الجاج الاول، هذا هو اللي تيتسمى سور فيتراج. نهضروا على دابا لو فير ترومبي. لو بوت ديال هاد لو فير ترومبي علاش نسخنوه؟ لا ترومب دو فير امéliorer les caractéristiques de verre résistance au choc مقاوم للصدمات. هذا الجاج هذا مقاوم للصدمات، المميزات ديالو انه مقاوم للصدمات، تيتعرض لواحد التحسينات في الخصائص ديالو باش يقاوم لينا الصدمات. البرانسيب ديالو لا ترومب consiste à chauffer le verre à 700 درجات سلسيوس، تنسخنوه لواحد درجات 700 درجات سلسيوس، ومن تنخرجوه تنبردوه لو refroidir brutalement، تنبردوه بسرعة. مثلا تندخلوه في واحد الماكينة تنعطيه الحرارة ديال 700 درجة سلسيوس تيسخن مزيان، من تنخرجوه تنبردوه بسرعة في الحين باش كيعطينا هاد الفير ترومبي، باش كنحصلو على الفير ترومبي. اما الا خرجناه وخليناه يبرد على خاطرو يعطينا جاج عادي. هذا هو الفرق. السيكوريتي هي ان هاد لو فير ترومبي اون كا دو بريز من تيتهرس تيتفرتت، من تيتفرتت هادوك الفراتت ديالو ما يجرحو وما تيأذيو ما والو. هذا هو الهدف ديال لو فير ترومبي. اذا نوقفو هنا ان شاء الله حتى الحصه الجايه ونكملو. يلا اللي عنده شي سؤال مرحبا.